Happy birthday to you. الفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا. رضا الوهابي يحتفل بعيد ميلاده مع أصدقائه بدبي. دبدوب عاشق دبدوب ويدلعها دبدوب. مبارحة كان يوم من بين أسعد أيام رضا الوهابي، فاحتفل بعيد ميلاده 24 مع أصدقائه المقربين بدبي، فوثق هذا اليوم كاملا من خلال ستوريهات انستغرام. فبلش اليوم بلقائه عن طريق الصدفة بالممثلة الهندية ديبيكا بدبي مول. عمر عملت لكينا مع ديبيكا فريكا ممثلة هندية ديبيكا ستوري جاي تشوفها والتمر على عينين عنده بلاتي بلاتي شافتها رجع ورينا التصويرة عندك تغوت الرأس. فبعدها انتقل للمكان اللي أقام فيه الحفلة، حيث اختار هالمرة يخت كتير كبير. فأجواء الحفل كانت جد حماسية، خاصة بحضور الدي جي وعدد من المغنيين وأصدقاء اليوتيوبرز. وأكيد كان لازم يسمعوا صوت أسامة بأغنيته الجديدة اللي صارت ترند مؤخرا على تيك توك. دبدوب عاشق دبدوب ويدلعها دبدوب. فختم رضا الحفل بشكره لكل الحضور اللي شاركوا هاللحظات، وشارك بوست على انستغرام جمعه مع كل أصدقائه من الحفل وعلق بما معناه عيد ميلاد سعيد لي. شكرا لكم جميعا، رضا فاميلي أحبكم. الفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلو يدنا مبروك.